السلام عليكم الاخوان وتبارك الله عليكم. فيديو جديد كما والفناكم ووعدناكم، تنجيبوا لكم السلعة مباشرة من عند الفلاح بدون وسيط. اخوان، السلعة اللي حطينا في الفيديو اللي فات راه تباعت والله يسخر لمواليها، حطيناها وتباعت في اقل من يوم. اخوان اللي شافوا الفيديو قبل من يوم راه لقاوها تباعت. عيطوا لي الناس بزاف، ولكن ملي سولت مولاها قال لي راه تباعت والله يسخر لمواليها. اخوان، دابا جبنا لكم هاد السلعة هادي، تندبروا لكم على هميزات وتنقلوا لكم المباشر من الضيعات. اخوان تبارك الله عليكم، كاينه هاد السلعة هادي مليحة تبارك الله، الناس اللي باغا تعيد وما تفكرش في الثمن. اخوان تبارك الله عليكم، نتمنوا ديروا واحد اللايك وواحد الاشتراك باش اي هميزه حطيناها طلع لك انت الاول، حيت راه الناس تتباع السلعة تيقولوا لي ما علمتيناش، راه انت اخويا ما دايرش اشتراك في القناة باش يطلع لك اي فيديو ولحناه يطلع لك انت الاول وتكون من المستفيدين، حيت تيطيحوا هميزات من عند الفلاحة. اخوان بالنسبة للناس اللي تيشوفوا الثمن ديال السوق راه تيكون زايد، حيت الناس شاريينها تعبن عليها باش موصلينها تما، وكاين الشناقه اللي تيكونوا تما، وضروري الناس خصها تمعش. اخوان هنا تنقلوا لكم مباشرة، هاد الاخ عنده ما يقارب 70 حوليه اي نعجة للبيع، معروضة للبيع، ثمن مناسب، راه فيها الدافعه والضاره وفيها الثنية اللي باقا ما ضارة ما والو بالنسبة للعيد. وبالنسبة للناس اللي باغا تكسب، اي هاد الاخ هذا باغي يبيعها يا جملة يا بالتقسيط. مرحبا بكم جميعا وتبارك الله عليكم، ونخليو لكم النمرة فين تواصلوا مع السيد. كاين السلعة زوينة تبارك الله، راه تتواجد في البروج نواحي 16 تبارك الله عليكم. غنعرضوا لكم دابا الثمن، تبعوا معنا الفيديو الى الاخير، ونعرضوا لكم واحد الاغنام تا هما تبارك الله ثمن مناسب من الكوري مباشرة، من الكوري مباشرة اي من عند الفلاح كما وعدناكم ووالفناكم تبارك الله عليكم. بالنسبة للاخوان الثمن طالب فيها مولاها 46000، 46000 قابله للتفاوض لانها فيها الضارة والدافعه، هذا الشيء هو اللي مخليها غالية شوية. بالنسبة اللي ما ضارة ما والو راه يكون فيها ثمن مناسب. غنخلي لكم النمرة وتواصلوا مع السيد، النمرة طلع لكم في الشاشة، وتبارك الله عليكم والله يحييكم. الى هاد السلعة الاخوان ثمن مناسب، هنايا كاين 70 خروف سردي نواحي سطات في البروج، كاينه في البروج نواحي سطات، الثمن ديالها مناسب، 70 خروف سردي سنان الحليب تبارك الله خيرات البلاد. اخوان هادو الثمن ديالهم 68000 ريال قابله للتفاوض، واللي بغى شي حاجة راه نخلي له النمرة ديال السيد ويتواصل معاه، والله يسخر الله يجيب التيسير بين الطرفين. تبارك الله عليكم والله يحييكم. الاخوان اللي باقي ما اشتركش في القناة يشترك، راه تنحطوه ميزات باش يطلع لك الفيديو انت الاول وتكون من المستفيدين.